هلا يا حلوين، كيفكم؟ رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم راح يكون عبارة عن راح أعطيكم أشياء بتسهل الدراسة عليكم أو بتخليكم ما تحسوا بملل. So قبل ما نبدأ ال like والاشتراك وسلكوا على صوتي بس عشان مريضة و already الساعة 5:15 الصبح، فأنا صحيت أصور لكم وباكل وبلبس وكذا وبروح على المدرسة بعدين. المهم so قبل ما نبدأ ال like والاشتراك، ويلا خلينا نبدأ بالفيديو. أول إشي قسمي وقتك. كيف يعني؟ لما تيجي بدك تدرسي ادرسي 25 دقيقة وخذي استراحة 5 دقائق، بشرط بهاي ال5 دقائق ما تمسكين التليفون، ما يعني حرفيا ما تقربي على الأشياء okay، لأنه هذا الشيء راح يشتت انتباهك وكذا. 5 دقائق ورا 5 دقائق وكذا، وتصيري تقولي يلا 5 دقائق ثانية والخ. تمام؟ ف ايوه 25 دقيقة دراسة و5 دقائق استراحة. اسمعوا هذا الاشي، هذا الاختراع ما بعرف شو هو، ويعني عن جد ما بعرف، بس اخوان كتير طيب ومو طيب بنفس الوقت، بس ما ادري. المهم ثاني اشي، غيري بغرفتك او المكان اللي بتدرسي فيه. مثلا اذا عندك مكتب، okay، مثلا حطي بوسترات، حطي اشياء تحفزك للدراسة، حطي sticky note بالاشياء اللي انت بدك تدرسيها والى اخره. اخوان سلكوا على غرتي، بعرفش شو بس انا ارفعها. ايوه، فهذا الاشي بخليكي تتحمسي للدراسة اكتر. ثالث اشي، يوم بدك تكتبي ملاحظات او بدك تكتبي بشكل عام، استخدمي highlighter، استخدمي الوان، بس ما تبالغي. تمام؟ هاي لشو يعني؟ شنو الفايدة؟ بخليكي يعني هيك تحسي في اشي بشدك للدراسة او بشدك للمعلومة بشكل عام. واهم اشي قبل ما تحفظوا المعلومة افهموها، افهموا ليش هيك، بعدين احفظوها، بعدين لحالها بتعلق بالمخ. okay؟ 4، اخوان معلش كنت عم اكل. 4، كافئي نفسك بعد كل اشي بتحليه او كل اشي بتفهميه او كل اشي بتحفظيه. كافئي نفسك. مثلا يوم تيجي تدرسي خلي جنبك صحن مثلا شوكولا، لو فواكه، اي اشي، اي اشي. يوم تخلصين اشي كلي. تمام؟ هذا الشيء بخليكي يا اخوان تدخل. المهم هذا الاشي بخليكي تتحمسي اكثر انك انت تحلي وتاكلي بنفسك. خلاص تاكلي وتحلي بنفس الوقت. okay؟ بس هيك بيكون خلص مقطعنا اليوم. يا اخوان شو رايكم بال vlog اللي صورت لكم اياه؟ انا صراحة فاشلة بشيء اسمه فلوجات، حتى منتجته يعني وانا عم احاول منتجه كتير كتير منيح، بس يا اخوان شو السالفة؟ المهم فايوه ما ادري اذا حبيتوه ممكن اسوي لكم vlog ثاني، بس بعرفش عن شو يعني، لانه انا يومي يعني صاير مثل بعضه، في بنام في بنام. المهم so اليوم هذا الفيديو ممكن امنتجه الساعة 8 المساء، وما ادري متى ينزل عشان النت مش كتير. فايوه احبكم، see you.